يلقب عادة بالدون وأفضل لاعب في التاريخ. برتغالي الجنسية، ولد سنة 1985. بدأ مسيرته الاحترافية سنة 2002 مع نادي سبورتينغ لشبونة في عمر 18 سنة. إنه اللاعب رقم 7 لنادي النصر السعودي. سنة 2023 إنه كريستيانو رونالدو. فشنو اللي خلى نادي النصر السعودي يتعاقد مع كريستيانو بالذات في نفس الوقت؟ شنو اللي خلى كريستيانو يتعاقد مع نادي النصر السعودي بالذات؟ وشنو هي خبايا هذه الصفقة؟ وشنو هي النتائج اللي من الممكن أن تعود على كلا طرفي هذه الصفقة؟ قبل ما نبدا ما تنساش تشترك في القناة باش تكبر وتشارك الفيديو باش يوصل لعدد كبير من الناس. في البداية يجب أن تعرف أن القوة في هذا العصر ماشي هي الجيش والشرطة والعتاد العسكري، ولكن هي القوة الناعمة اللي تخليك تفوز على خصمك فقط بالعقل. ومنها التأثير بالاقتصاد والإعلام والثقافة وغيرها. لابد أنك في هذه اللحظات تسائل نفسك شنو هي علاقة هذا الشيء بكريستيانو رونالدو اللي سبق وتفاوض معاه نادي الهلال السعودي لضمه؟ وأنا نجاوبك أنه صفقات رونالدو حتى هي نفسها داخلة في موضوع القوة الناعمة اللي داخلة فيها الرياضة وتأثيرها. وإلا في نظرك شنو غادي يستفاد نادي النصر السعودي اللي متواجد في دوري لا بأس به مقارنة مع الدوريات الأوروبية من إبرام صفقة غير عادية ب 200 مليون يورو في العام، بما يعادل 6.3 يورو في الثانية الواحدة، وجزء كبير منها سيأتي من خلال الدعاية والإعلان. ومع لاعب تجاوز عمره 37 سنة لكنه لاعب غير عادي وهو الأغلب نجوم كرة القدم في العالم. الصفقة اللي تمتد لمدة عامين ونصف. وكذلك فرونالدو سيبقى في السعودية حتى بعد سنة 2025، حيث أنه سيكون سفير لملف ترشح السعودية ومصر واليونان لتنظيم كأس العالم 2030. وشنو ممكن يستفد كريستيانو رونالدو من التحاقه بالدوري السعودي وهو أفضل لاعب في التاريخ وكل لاعبه مع الفرق الأوروبية؟ أنا نعاود نجاوبك. المسألة ظاهريا متعلقة بكرة القدم، وفي العمق هي مسألة استراتيجية مرتبطة بالمملكة العربية السعودية، ماشي مع نادي النصر لوحده، وبالتحديد مرتبطة برؤية 2030 للمملكة وهي خطة ما بعد النفط. لأن مسألة نفاذ رصيدها من النفط مسألة وقت لا أقل ولا أكثر، وإلى ذاك الحين لابد من إيجاد بدائل أخرى، ومن بين هذه البدائل الاستثمار في القطاع السياحي وجعل المملكة وجهة سياحية عالمية، وعدم الاعتماد على السياحة الدينية لوحدها كالحج والعمرة، إلى جانب إنشاء بنية تحتية متطورة كمدينة نيوم التي تسعى المملكة السعودية لإنشائها على ساحل البحر الأحمر وبمواصفات استثنائية لجعل المملكة معروفة على الصعيد العالمي. لابد من ربط اسمها بأسماء معروفة مسبقا ومقبولة في جميع أنحاء العالم لجذب الأنظار إليها. ومن بين هذه الأسماء البرتغالي كريستيانو رونالدو اللي تلقى عدة عروض في الدوريات الأوروبية لكنه اختار الدوري السعودي، الصفقة اللي تلقت انتقادات كثيرة. ومن منظوري فهو الرجل المناسب في المكان المناسب، بحيث أن العروض اللي تلقاها في أوروبا لو قبل بها سيكون مكانه هو دكة البدلاء اعتبارا لسنه، وكذلك لأن هذه الدوريات مليئة بالنجوم وصغار في السن مقارنة مع رونالدو. وهذا ليس غريب لأن هذا الشيء وقع له أثناء مشاركته في كأس العالم، وتواجده في الدوري السعودي يعطي فرصة للاستمرار في الظهور، وبالإضافة للمبلغ المالي الذي تم وضعه بين يديه والامتيازات اللي حصل عليها في هذه الصفقة سيظل نجما كالمعتاد. وفي حين أنه يمكن له يستثمر إمكانياته الأخرى المرتبطة بالتأثير لخدمة كواليس الصفقة لأهداف المملكة السعودية كمؤثر وليس كلاعب كرة القدم، فهو الأكثر متابعة على الانستغرام بأكثر من 520 مليون متابع، وعلى تويتر بأكثر من 100 مليون متابع، والفيسبوك بأزيد من 150 مليون متابع. ويكفي أننا نذكر اليوم اللي قام فيه كريستيانو بإزالة قنينتي كوكاكولا من أمامه وطلب بدلهم قنينة ما سنة 2021، إشارة إلى أنه هو المشروب الصحي. عندها خسرت شركة كوكاكولا 4 ملايير دولار. تخيل معي حجم التأثير اللي عنده. وحاجة ثانية هي أنه في اللحظة اللي تم فيها الإعلان عن صفقة كريستيانو مع نادي النصر السعودي كانت صفحة النادي على انستغرام لا تتجاوز 800 ألف متابع، لتصل بعدها لأكثر من 12 مليون متابع. هل كانت ستصل إلى ذلك العدد بدون كريستيانو؟ لا أعتقد. هذا الأمر مشابه إلى حد كبير لتنظيم قطر لكأس العالم 2022، لأنها خسرت أموالا طائلة لأجل إنجاح التنظيم لنفس الأسباب تقريبا، واللي هي التأثير والقوة الناعمة، وجعل أعين العالم تلتفت إليها، ولأنها مدركة تمام الإدراك لمسألة أن النفط كثروة طبيعية لا تدوم، ولذلك يتم التركيز على الاستثمار في الرياضة والإعلام كقنوات بين سبورت والجزيرة وغيرها من الاستثمارات. وبالعودة للمملكة السعودية فإنها أخذت نفس المسار وقامت بإحداث هيئة الترفيه في السنوات القليلة، واللي من بين أهدافها أنها تجذب لها أعين العالم وتهدف المملكة كذلك لتكون من أكبر الوجهات السياحية في العالم. وهناك من يذهب لأبعد من هذا الشيء ويقول
أن المملكة ممكن تستقدم نجوم آخرين، نجوم اللي عليهم الأضواء عالميا. وانت شنو رأيك في هذا الشيء؟ ما تنساش تكتب لي رأيك في التعليق، وإذا عجبك الفيديو شاركه واشترك في القناة باش تكبر، ومع السلامة.